السلام عليكم أخواتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير كما العادة. اليوم جبت لكم وصفة زوينة غنية بزاف بالفيتامينات، كيف كنقولوا ماكلة ودواء. خاصها ما تخطى حتى شي منزل لا صيف لا شتا، اللي هي البنات الشريحة بزيت الزيتون والثومة الحمراء. بالنسبة للمكونات، خديت أنا الشريحة ديالي كيف كتشوفوا. الشريحة خديتها بالعبار، يمكن لكم ديروا القياس اللي كتفضلوا، هي راه ما كتخسرش، كنحتفظوا بها في قنينة محكمة الإغلاق، ما كيصرى لها حتى شي حاجة. خديت الشريحة، غسلتها ودرتها في إناء. غندير معاها السحتر، غنحيدوا لها البنات داك النبيبيته ديالها. هذيك في الطريقة ديال التحضير غتشوفوا كيفاش. غنوظف في هاد الوصفة السحتر البلدي، خليته على جنب آخر حاجة نحتاجو. كذلك خديت فصوص ديال الثومة الحمراء، هذه البلدية الحمراء، وزيت الزيتون المادة الأساسية. كناخد الشريحة ديالي كنقطعها إلى قطع صغيرة، بغيتو على 4 بغيتو على 6 على حسب يعني نتوما وكيفاش تبغيو القياس ديال طريفة الشريحة. كيف كتشوفوا كنحيد لها النبيبيتة ديالها وكنقطعها. ملي ساليت التقطاع ديالها وقشرت الثومة خليتها صحيحة، كنكون موجدة الكسكاس، راه فيه الماء سخون وكيفور. كناخدها كنديرها تفور واحد 10 دقايق، كنديرو يدنا في الثومة وفي الشريحة كنلقاوها طابت، ما خصهاش تهرى بزاف. صافي كناخد القنينات ديالي كنكون معقماهم وغاسلاهم مزيان، كنعمرهم طبقة شريحة بزايد الثومة، شريحة ثومة حتى كنسالي والسحتر كنخلي الفوق. الثومة والسحتر هما اللي على الوجه وطريفات ديال الشريحة باش كيغطيو لنا القنينات ديالنا. كنعمروهم بزيت الزيتون، كذلك كتكون زيت الزيتون زوينة وحلوة. كنعمروهم حتى داك القراعي ديالنا كيتغطاو، والشريحة كتغطى لنا هي والثومة كتغطى لنا بالزويته، ما كتبقاش كتبان. كيف كنشوفوا كنعمر القريعات ديالي، حطوا لي 2 قريعات، وحده عامرة وحده فيها شوية. وهذه هي الوصفة ديالنا، يعني وصفة خفيفة ظريفة ولكن زوينة بزاف، غنية بفيتامين B6 B12، الناس اللي عندهم مشكل فقر الدم، نقص في الحديد، حتى المرضى السكري. كتقوي المناعة، يعني في الحال بارد الناس اللي عندهم مشكل ديال السعال، الكحة، الصدر كيصفر، الوليدات، الحلاقم. غنية بزاف بالفيتامينات والمعادن. بصحة وراحة، نتمنى تعجبكم.